والسلام عليكم عشران، ودائما في اطار تقديم النصيحه. لاموني بعض الناس في التعاليق، قالوا لي انت بالك الهم تشوف دولتك تا. المهم حنا راه كنقولوا ان هذا الشيء هذا راه كاين في جميع الدول، كما كاين الزين كاين الخايب. مثلا هادو تا هما راه في الهند، يعني الماكينة على العموم نقيه، السيد مدير l'inox، خدام نقي، كيبان نقي في حالته، يعني عام من دراعو كيبان نقي. واخا انني انا كنت واخد عليه انه ما دايرش les gants باش ما يقيش داكشي بيديه، خاصو يدير les gants. يعني شو تا الكاس نقي، دير الصفايه، يعني تشرب من عنده وانت قلبك هاني. ايوا شوفوا معايا هذا السيد انا الماكينة زوينه، وهذا بالله عليك واش بغيتيني نشوفو ونسكت؟ ها شو الماكينة كيفاش دايرة دابا. هذا شحال نشرب من عنده؟ نشرب من عنده الوسخ، نشرب من عنده المرض، نشرب من عنده الصداع. هذا واش دابا انا ظالمو؟ انا راه ما كنظلم حد، انا كنوري على الواقع اللي عايشينه.